السلام خويا، فين جا مركب محمد الخامس؟ وكيشبه الحكيمي تقوله هو. واش تا هو حكيمي؟ انا هو اشرف حكيمي. وفين جا مركب محمد الخامس؟ دونور. ولا فين جا مركب محمد الخامس؟ ويه راه هو دونور. ولا ماشي دونور. وفين جا مركب محمد الخامس؟ لا واه الاربعاء ماشي الخميس. هاد خونا رمان راه محال يكون حكيمي. لا حكيمي ما كيعرفش دونور. واخونا رمان حنا دابا فين كاينين؟ حنا كاينين هنا. ويه راه عرفنا راسنا كاينين هنا ماشي كاينين لهي. وانت عيان انا لا قاري عليك. تفرج تفرج اعرف كيفاش تتواصل معه. دابا قول لي يا حكيم دابا هنا سميتها. لا ما كنعرفكمش نتوما، اول مرة نشوفكم. قال لك قاري عليا. ولا صاحبي هاد راه حاله خاصة ما قريناش عليها. وكيفاش قاري عليا؟ ياك خارجين بجوج من الثاني. ولا انت خرجتي نهار الاربعاء وانا خرجت نهار الخميس. شتي راه فايتك بالنهار ديال القراية هكاك. شوف حكيمي شتي الدورة الاولى؟ ندور على اليمين. واش انا قلت لك دور تسير نيشان صاحبي. وشتي الدورة الثانية؟ ندور على اليسار. لا الدورة الثانية غتشدوا النتائج وغتشدوا العطلة. تخلينا نكملوا لك اصاحبي تما نسلطك علينا الله مين. ما ندور لا على اليسار لا على اليمين. وشوف انت اش باغي، بدور على اليسار دور، بدور على اليمين دور، بدخل في حيط دخل في حيط، دير كسيده موتا كاع هنينا منك. او قال لك انا حكيمي، حكيمي مقلي في الزبدة. وكمل اخويا فين جا؟ ومالك معذب راسك؟ قول وادو نور وادو نور وغيجي تا لعندك. واش الدورة الثالثة غنلقاه؟ لا مازال. وسول اول واحد غتلاقى معاه وقول ليه ما تقولش ليه فين جا مركب محمد الخامس. واش غنقول ليه؟ وقول ليه فين جا مستشفى محمد الخامس.